Don't push back. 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 Constant under pressure. اهلا اهلا حبوباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم اختي فيديو جديد ونهار جديد اختي. واليوم بما انني ولاو عندي واحد الرجلين حالتهم مع الشموشات والبحر، راكم عارفين البنات والصيف راه تيوليو الرجلين حالتهم، يعني ضروري ما خصناش نتغاضاو عليهم وخاصنا نضربوها لهم كل سيمانه واحد الفركه بحال هكا باش على الاقل يبقى فيهم شوية ديال الضوء. كيف ما شفتوا معايا البنات، هنا خديت واحد البانيو فيه شوية الورد، فيه مليحة وفيه البيكربونات وفيه اختي الخل و gel douche. داكشي طبيعي وعادي راه عند اي وحده فينا. شوفوا البنات، انايا درت الملحة الحية، ما درتش الملحة العادية، انا عندي الملحة الحية. انتي الا ما عندكش ماشي مشكل، ديري الملحة العادية. خشيت رجيلاتي، المهم انتي والصبر ديالك، خليهم اختي 10 دقائق 20 دقيقة، انتي والصبر ديالك، قد ما رطابو قد ما مزيان. انا رجلي مع كانوا حالتهم راه خشيتهم غير واحد شوية، وما نقولش لكم شنو خرج، داكشي خرج قبل ما نبدا نحك فيه. صافي اختي، هنا غنحاول انني نشف رجلي غير واحد شوية، غير نص نشيفه، وغادي نبدا نفرك. عرفتوا يا البنات شنو خرج ليا من رجلي؟ راه خسارة البنات، انا ما عنديش الاضاءة، الاضاءة عندي ضعيفة، كنحاول ال ring light بوحدها ما تدير ليا والو. كون كانت الاضاءة وتشوفوا شنو خرج ليا من رجليا. غير دعوا معايا البنات ربي يسهل عليا نتحول من هنايا لشي دويره تكون مضويه، باش هكا نبقى ندير معكم بزاف ديال الروتينات، حيت كنبغي نشارك معكم بزاف د الحويجات، ولكن بما انني هنا ما عنديش الاضاءة وعندي الضيق وداكشي ما كنقدش نصور بزاف د الحويجات. وهنا البنات من بعد ما حكيت رجليا دزت للرجل الاخرى. وهنا البنات كيف ما شفتوا انا تنحك رجليا حتى من الفوق. المهم اللي رجلها رطبين و sensible ما ديرش هاد القضية. انا اختي تمايا ما عندي la trace تاع الصنداله كيعصبني، وكنبغيها على الاقل يخفف شوية، donc كنحك هذيك البلاصة حتى هي وما بين الصبيعات تحت من الصبع. المهم تنحاول انني نفرك رجلي مزيان مزيان مزيان. ودابا اختي من بعد ما فركنا رجلينا غادي ندوز باش نشارك معاك ال gommage اللي كندير لرجليا. صراحة gommage رائع البنات، وغيحيد لكم الجلد الميت وكيفتح الرجلين على ضمانتي، واعر البنات. ندوزو البنات باش نوريكم اشنو غادي ندير. كيف ما شفتوا معايا هنا عندي البيكربونات معلقه صغيرة، وعندي الملحة الحية. كيف ما شفتوا معايا بيكربونات، ملحة الحية ونص حامضه. قلت لكم هما ديك نص الهوات حامضه البنات الحامض هي باش هو اللي غنفركوا به رجيلاتنا. وبالنسبة للحامض البنات راه عنده فوائد رائعة بالنسبة للناس اللي عندكم الفطريات في الرجلين اولا في الصباع، بقاو ديروا الحامض البنات حيت راه مضاد رائع للفطريات وكيزيل التسبغات، راه خطير البنات. التسبغات ديال الجسم والرجلين البنات، ماشي الوجه، الوجه ما يصلحش ليه. صافي اختي، شتيني كيفاش درت، خديت الملحة وخديت خديت البيكربونات، درتهم فوق هذيك الحامضه، وغادي نبقى نفرك رجليا مزيان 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 من التحت من الفوق بحال هكا، جيت الصباع. المهم اتفركيهم مزيان. هاد ال gommage البنات راه خطير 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 خطير. غير هو نحاولوا كل اسبوع نحاولوا نتهلاو في رجيلاتنا باش ما يوليوش حالتهم حاله. وراكم عارفين دابا الصيف تنبغيو نلبسوا شي سنيديله بحال هكا يبانوا رجيلات نقيقين وزويونين. صافي حتى من تحت البنات غادي نضربها لهم كيف واحد شفتوا معايا الفركه البنات، من بعد مزيانة. اختي ما فركت رجليا واحد الفركه فاعله تركه فاعله تركه اختي، راه حتى vraiment راه حالتهم، راه ما نقولش لكم راه ولاو حالتهم. وانا بالزربه كتشد فيا الشمس وبالزربه كطبع عليا اي صنداله لبستها كتاخذ الفورمة تبارك الله، كتعطيني واحد كتعطيني الطابع ديالها كتخليه فيا. صافي هادشي اللي كاين. من بعد اختي فركتهم مزيان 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 مزيان، وغادي ندوزو دابا ان شاء الله باش نشارك معكم واحد الماسك البنات غزال اللي هكا غادي يفتح لينا الرجيلات وغادي يرطبهم لينا. قبل اختي ما ندوز نوجد معاك الماسك، ما تنسايش اختي لو وصلتي معايا حتى لهنا ما تنسينيش من واحد like الله يخليك، باش هكا الفيديو يطلع للناس اخرين وهكا يستافدوا الا كان ممكن. ولكن انت اول مرة تشاهدي قناتي ما تنسينيش من abonner وفعلي داك الجرس باش هكا توصلك اي حاجة جديدة، وخلي لي commentaire وقولي لي من اين مدينة ولا من اين بلاد. كيف مشي معايا اختي هنا الماسك، عندي واحد المعلقة ديال الحمص مطحون كيف ما شفتوا معايا، عندي شوية ديال زيت العود غير بحال هكا باش يرطب. الا ما عندكش زيت العود ديري زيت اللوز، ما عندكش زيت اللوز ديري زيت الكوك، ما عندكش اي زيت ماشي مشكل. وغندير اختي ديك البيضة. البنات البيضة ما تجيوش تحطوها وديروا فوق منها، ديما خذوا غير القياس باش هكا ما يجيكمش جاري. déjà البيضة كانت عندي كبيرة، لاحظتوها راني ما درتهاش كاملة باش ما يجينيش الخليط جاري ويبقى يتقاطر عليا. انا المهم كندير الطريقة كنبارطاجيها معاكم. صافي اختي دابا غادي نحاول باش ندير هذاك، نطبق هذاك الماسك كامل على رجليا، وغادي نخليهم حتى يكرموا وغادي نقوميهم معاكم وغادي تشوفوا. وضروري البنات باش ما ننساش في كل فيديو كنبغي نشكر البنات الجداد كاملين اللي دخلوا عندي الفيديو الاخر، تبارك الله دخلوا منه حتى هو بزاف ديال البنات. بغي نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، وكنتمنى الفيديوهات ديالي يكونوا كيعجبوكم، وبقاو تكتبوا لي وتخليوا لي من اين مدينة نتومايا باش هكا نعرف الناس يعني منين كيشوفوني منين كيتبعوني. ودابا البنات كيف ما شفتوا معايا غادي نكمل هذا الماسك ديالي على رجليا، و après غادي نخليهم يكرموا وغادي نرجع معاكم. ودابا كيف ما شفتوا معايا البنات من بعد ما كرموا رجليا، شوفوا البنات لما بغيتوش يشد لكم بزاف الوقت تقدروا ديروا السشوار وتبقاو بحال هكا فوق من رجليكم باش هكا يكرم بالزربه. صافي دابا اختي غادي نحاول انني نقوميه مزيان مزيان مزيان. شتي كيفاش البنات؟ شوفوا هنا انا راه ما كارمش مزيان، راه قدرتوا وعندكم الصبر خليوه يكرم اكثر من هكا. صافي اختي غادي نحاول انني نقومي رجليا مزيان مزيان مزيان، وندوز اختي للرجل الاخرى حتى هي ونقوميها، و après غادي نضربها لهم بواحد الغسله. شوفوا البنات انا normalement كنت حتى غادي نجي من الحمام عاد غادي ندير هادشي، ولكن بما ان الوصفة فيها البيض انا ما يمكنليش نجي من الحمام نقية ونطبق على رجليا الوصفة فيها البيض. donc انا حاولت انني نبارطاجي معكم هادشي قبل الحمام، فهمتوني؟ انا راك حتى غنجي عاد غندير هادشي، ولكن اختي ما يمكنلياش نجي من الحمام اختي نقيقيه وندير البيض على رجليا. صافي دابا اختي، ودابا البنات من بعد اختي ما غنكمل رجليا وغنقشرهم كاملين. هاد الرجل البنات راه ما نشفاتش مزيان، الاخرى كانت نشفات هادي شوية. المهم البنات قشرت رجليا كاملين، دابا غيخصني ندوز باش نغسلهم ونحيد منهم داك الماسك كامل. غنغسلهم البنات بالصابونه، وغادي ندير الحجرة، ديك الحجرة اللي كنديرو في الحمام، الحجرة العادية حتى هي غنحاول نحك بها رجيلاتي واحد شوية. انا هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا الحجرة déjà عندي فيها الصابون، حيت كندير فيها الصابون عاد باش كنبدا نحك بها باش هكا ما كتجرحش. البنات هنا درت الحجرة باش هكا تحيد ليا كاع هذاك الريحة وهذاك الماسك كامل ما يبقاش ليا في رجليا، راكم عارفين مع البيض باش يتحيد كلشي ويتنقاو رجليا مزيان. ودابا البنات من بعد ما غادي نغسلهم غادي نعاود نفركهم، غادي ندوز باش نشارك معكم وصفات اخرين، وحتى الاخر ديال الفيديو من بعد ما نجي من الحمام عاد غادي ندير الترطيب لرجليا. ودابا البنات غادي ندوزو باش نشارك معكم واحد الوصفة غزاله البنات الوجه، بحال هكا كتبيض الوجه. المهم كاع المكونات اللي فيها مبيضين رائعين، وكيعجبوني بحال هاد الوصفات اللي فيهم بطيطه، اللي فيهم الخيار، اللي فيهم الدقيق، هادو رائعين البنات في الصيف، حيتاش كيمصوا كاع داك الشموشات وداك الحرارة اللي كتكون عندنا في البشرة ديالنا. كيف ما شفتوا معايا عندي غير بطيطه وغادي ندير عليها ميها وغادي نديرها تسلق اختي حتى تسلق مزيان مزيان مزيان، وعاد ديك الساعة غادي ندوز باش نوريكم المكونات اللي غنزيد عليها. المكونات جد سهلة، غنزيد اختي معلقه ديال المايزينا، ها هي البطيطه راه طابت اختي وتعلكات، وخصها ضروري طيب مزيان باش ما تجيكمش قاصحة. وغنزيد اختي معلقه المايزينا صغيرة ولا غير شوية، المهم نتوما والقياس ديالكم حيت المايزينا كتنشف ما خصناش نكثروا منها. وهنا عندي حليبه على حسب القياس، غنبقى نزيد بشوية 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 حتى تعطيني القوام اللي غنوريكم دابا. والبطاطا البنات راه جد مفيدة حتى البنات اللي عندهم les cernes، عندكم الهالات السوداء، بقاو ديروها البنات. البطاطا راها زوينة، شو غير حكوها وخذوا غير الميها ديالها فواحد ال coton disque وحطوها على عويناتكم، راها زوينة بزاف بزاف بزاف. يعني ما تحقروش البطاطا، راه عندها بزاف ديال الفوائد على البشرة. هنا البنات غادي نحاول باش نبقى نمعس هذيك البطيطه مزيان، باش وخصها تكون طيبة ما تكونش قاصحة باش ما تبقاش فيها هذوك الحبيبات، تكون طيبة. وغنبقى نزيد حليبه بشوية بشوية حتى يولي عندي واحد القوام كريمي البنات. هانتوما راه غتشوفوا في الاخر. ونزيد هنا زدت شوية ديال المايزينا اللي كان باقي ليا، وغادي نبقى نخلط كاع هادشي حتى يولي عندي قوام كريمي باش يجيني ساهل في التطبيق. هنا البنات هذا هو القوام اللي بغيت انايا في الوصفه. ودابا اختي غادي ندوز باش نطبقو معكم على وجهي. شفتوا البنات كيفاش كيجي؟ راه كيجي بحال الكريمه، راه تاكليه راه كيجي خاطر، واصلا يقدر يتكال، ما خصوش يكون فيه غير النشا. صافي اختي هنايا كيف ما كتشوفوا معايا وكيف ما لاحظتوا معايا انني كنديرو حتى تحت عينيا، حيتاش ما فيش شي حاجة اللي غادي نخاف منها. فيه بطيطه، فيه حليبه، فيه نشا، ما عندهم باش يضرني تحت عينيا. الماسكات اللي كيكونوا قاصحين، اللي كيكون فيهم البيض، كيكونوا كيقصاحوا بزاف، وهذا ما خصهمش يداروا تحت العينين، هذه راها معروفة. اما البطاطا ماشي مشكل. هنا البنات من بعد ما خليتها، شوفوا البنات راه ما كتكرمش ديك زعما كتكرم تولي قاصحة، حيت انا déjà درت جوج ديال، درت deux couches، حيت كانت عندي الخليط كثير وما بغيتوش يضيع، داكشي علاش ما نشفتش ليا مزيان، ولكن ماشي مشكل. هنا البنات من بعد ما غسلتها كنحاول نزرب باش فيديو بانيه غادي يجي طويل. هنا من بعد ما غسلتها شوف راه كتعطي واحد النضارة غزاله، كتحسي بوجهك كيبدا كيبري، كتولي في واحد اللمعة رائعة. صافي اختي هنا من بعد ما غسلت الوصفة ديالي. وهنا البنات بما ان الفيديو فيه بزاف ديال الروتينات وفيه بزاف ديال الوصفات، البنات غنحاول انني ندير لشعري شي حاجة ساهله ماهله وبالزربه. لقيت عندي واحد نصيص ديال دانون مسوس، ولقيت اختي الزويته اللي صوبت ديك النهار، وعندي واحد البيضة. غادي نشد هادشي كامل غادي نخلطو، غير باش من تما ما درتش حتى شي حاجة لشعري، حيت ضروري انا شعري ضروري خصني ندير ليه شي حاجة، حيت sinon ما درت ليه والو راه كيخرج ليا مشحلف. درت اختي كان عندي ديك نصيص درتو ديال دانون، غندير ديك الزويته راه غزاله ديك الزويته البنات، الصراحة نفعتني انا وبنتي vraiment، كترطب الزغبه زوينة بزاف، تقدري ديريها غير بوحدها وتفي بها الحمام بلا ماسك بلا والو، راه المفعول ديالها رائع. صافي اختي وغنخلط هادشي كامل وغادي ندوز باش نطبقو معكم على شعري. البنات كنتمنى ما تنساونيش من les likes ديالكم، حيت vraiment هاد الفيديو يعني هاد الفيديوهات ديال الروتينات الحمام كياخذوا مجهود كثير وتصوير بزاف، حيت ماشي ساهل باش تصوري هاد المراحل كاملين. كنتمنى اختي ما تنساونيش من ديك ال like الله يخليكم، باش هكا نعرف ان النوع ديال الفيديو عجبكم. انا عارفه كيعجبكم هاد الفيديوهات، وهكا الفيديو ديالي حتى انا يطلع الناس اخرين. الله يخليكم ما تنساونيش من like. ولا كنتي اول مرة تشاهديني وعجبك المحتوى ديالي ما تنسايش abonner وفعلي اختي داك الجرس، باش هكا اي حاجة حطيتها توصلك انت الاولى. صافي البنات هنا غادي نطبق الماسك ديالي بطريقة عادية عشوائية، راكم عارفين. صراحة هذا الماسك البنات زوين وساهل، يعني حتى لما لقيتي ما ديري تكوني غادا للحمام، المهم ما تمشيش ما دايرة والو، ضروري شدي غير هذيك البيضة وداك دانون، خلطيهم زيدي عليهم اي زيت عندك كيف ما بغى يكون، وديريهم لشعرك، راه كيخلي لك واحد la brillance واحد الترطيب رائع وسهل ماهل، يعني ما كياخذش لك بزاف الوقت اولا بزاف ديال المكونات. كيف ما شفتوا معايا من بعد اختي هنا ما غادي نكمل شعري كامل، ودرت هذوك les pointes حتى هما. صافي غادي نجمع شعري وغادي ندوز البنات باش نشارك معكم التبريمه الصحراوية خطيرة البنات. المهم راه déjà مشاركة معكم انا التبريمات، ولكن تشهيت نديرها في هذا الحمام هذا. من بعد ما درت هادشي كامل ضروري نتهلا اختي في الجسم ديالي حتى هو، وندير ليه واحد التبريمه فاعله تاركه، وحتى هي غادي البنات. المهم اول مكون كيف ما كتشوفوا معايا هو دوك الاعشاب، كنت طحنتهم معكم في واحد الفيديو اخر، فيه الورد وفيه العرعار وفيه الخزامه، المهم فيه بزاف الحويجات. وثاني مكون هو الملح الحية، ثالث مكون هو الحنة، رابع مكون هو الخرقوم عرق والنيلة، خامس مكون هو الحنة، وعندي العرعار وعندي الورد وعندي البابونج، وهما اللي غنديرهم في واحد الكاسرونه، وغندير عليهم واحد شوية الماء، غنخليهم يغلاو، وهذيك المية ديالهم هي باش غنخلط البنات هاد الحنينه ديالي. عرفتوا البنات انا لما درت التبريمه في الحمام ودرت هاد الاعشاب وهذا ما كنحسش براسي عمت نهائيا، كنحس براسي غير مشيت كبيت عليا الماء وجيت. ضروري اختي كنبغي ندير هاد التخربيق هذا باش كنحس براسي راه من زمان كيعجبني ندير هاد الشيء، ومنين ما كنديروش كنحس براسي كما قلت لكم ما درتش ما عمت ما والو. هنا البنات راه كنت نسيت الصابون البلدي، عاد مشيت جبته درت واحد المعلقة. والحامض البنات راه كنديرو انا بهاد الطريقة، كنحاول نخشي فرشيطه وحتى داك اللب ديالو كيطيح في الحنة. صافي البنات كيف ما شفتوا معايا هنايا هذاك الاعشاب ديالي راه طابو وطلقوا ليا داك الفوائد ديالهم ديك الميها، كنصفيهم ونديرهم في كويس ونبقى نكب بشوية بشوية ونخلط الحنينه ديالي حتى تعطيني داك القوام اللي بغيت انايا. صافي وغتكون عندي غيكون عندي هذا التبريمه ديالي واجدة باش نديها معايا للحمام. وهنا البنات هذا هو القوام ديال الحنة ديالي. المهم انا درتها خفيفة البنات، نتوما الا بغيتوها ثقيلة تقدروا ديروها ثقيله، انا كتعجبني هكا. صافي اختي خديت السوبيره ديال البلاستيك، غندير فيها اختي حنينتي وغادي نسد عليها. غندوز نوريكم les produits اللي غندي معايا الحمام. هنايا البنات كيف ما شفتوا معايا خديت اختي هاد السويك هذا باش ندير فيه les produits ديالي. كيف ما شفتوا معايا شوفوا البنات هاد ال gel douche هذا، المهم انا يلا خديتو، كنت كنشفت واحد البنت دارت لي واحد النهار اشهار ويلا خديتو. Vraiment البنات خطير لواحد الدرجة ما كتصورش، والثمن ديالو راه ما يمكنش 20 درهم البنات. عرفتي فيه ال vanille والمكاداميا البنات اللي كتبغيو ديك الريحة بحال ديال ال glace، ديك الريحة بحال ديك ال glace ديال اوليفيري، عرفتي راه خطيرة، خطير خطير خطير. ب 400 ريال البنات، واعر. ديك القرعة كاملة 20 درهم. صافي وزيد الشامبوان ديالي هنا، ال démêleur ديالي ما لقيتش الاخر وكنت خديت هذا. مشيت ديك المرة البيم وما كنتش لقيت الاخر وخديت هذا. صافي وهنا يا اختي gel nettoyant باش غنغسل وجهي، وهنا اختي gel intime اللي ضروري. وهنا اختي هذه راه كتعجبني فاش كنكون نغسل شعري، كنبغي نبقى نماصي بها شعري، كتريح ليا راسي. وهنا صابونه عادية بحال ديما ضروري خصها تكون. هاد اللعيبة هادي كنبغي فاش نبغي نغسل وجهي ندير الجل ونبقى نحك بها وجهي، زوينة حتى هي، نافعة جوج جوايه. وهذه ديال الصويبين. وكنتمنى البنات ما نكون نسيت حتى شي حاجة، كنتمنى ما نكون نسيت والو. صافي اختي وهنا غادي نجمع مازوطي وغادي نزيد اختي نمشي نتحمحم بصحتي وراحتي. السلام عليكم حتى لمور الحمام. هنا البنات من بعد اختي ما جيت من الحمام خديت اختي هذا الكريم هذا، المهم اللي كنت déjà بارطاجيتو معكم ديال العكر الفاسي والورد وزيت ارغان. المهم اختي غادي ندهن به اختي رجيلاتي. شوفوا البنات انا ما كيعجبنيش ندير هذوك les crèmes كيديروا معاهم ديك الحموريه وداك الشيء، انا ما كيعجبنيش ندير داك الشيء. اختي رجلي كنخليهم كيف ما بغاو يكونوا هما، راه مع المشي راه كتحرك الدورة الدموية، اما باش نخلط داك الحموريه وداك الشيء ما تيعجبني انا شخصيا، ما كيعجبنيش داك الشيء. صافي وهنا اختي دزت باش نرطب معكم وجهي. ضروري اختي الترطيب من بعد هادشي كامل، من بعد الماسك، من بعد هادشي كله ضروري اختي ما نرطبوا وجهي ديالنا. انا هنا غنستعمل هاد السيروم ديال La Roche-Posay، غادي نديرو باش نرطب وجهي، حيت الليل هذا يعني ما غندير لا écran لا حتى شي حاجة، حتى ال crème hydratante تقدات ليا ما بقاتش عندي، donc انا غادي نرطب وجهي غير بالسيروم. وغادي نحاول انني ناخذ حتى هاد اللعيبة باش كيدار المساج، حتى هي غادي ندير بها المساج. وهنا البنات من بعد اختي ما ماسيت وجهي صافي وكملت جميع المراحل. اختي هذا هو الاخر ديال الفيديو، كنتمنى اختي يعجبكم، كنتمنى اختي ما تبخلوش عليا من les likes ديالكم. هنا صراحة ما سخيتش بكم، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم وتهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو.